هو ليه more easy غلط؟ ليه more tall غلط؟ ليه more better غلط؟ ما تيجي نفهم النهارده حاجة من أكثر الأخطاء الشائعة اللي بتقابلني وبصححها لطلابي في الإنجليش، وإن شاء الله بعد الفيديو ده مش هنغلط فيها كلها، ونفهم إمتى نستخدم more في الإنجليش بطريقة صحيحة. يلا بينا. خلينا نعرف القصة الأول من البداية عشان نبقى فاهمينها صح. في الانجليش في حاجه اسمها صفات مقارنه او comparatives، وهي شكل من الصفات في اللغه الانجليزيه بنستخدمها عشان نقارن ما بين حاجتين، عشان نقول محمود اسرع من محمد او علا اطول من فوزيه وهكذا. مور بقى ليها استخدام جوه الاستخدامات دي، بس مش عمال على بطال. يعني خلينا افهمك، لو الصفه عندك من مقطع واحد او سقفه واحده، يعني tall يعني fast، نعمل ايه؟ ما نقولش more fast، ما نقولش more tall، لا نحط er ونقول taller. محمود is taller than me، محمود اطول مني. The rabbit is faster than the turtle، الارنب اسرع من السلحفاه، طبيعي باستثناء القصه اللي احنا عارفينها كلنا. اوكي، فبنحط er، ما ينفعش هنا تستخدم more لو صفه واحده مقطع واحد. fast، tall، great، كتير بقى short وهكذا. يبقى مقطع واحد او سقفه واحده نعمل ايه؟ نحط er، يعني الصفه لما تبقى قصيره او من مقطع واحد. طيب لو اكتر من مقطع ساعتها بقى تيجي more، باستثناء حاجه هقولها. يعني من اول مقطعين زي compact، compact معناها ايه؟ مضغوطه او حاجه بنصغرها عن طريق الضغط. فاقول لك مثلا the laptop is more compact than the PC or the computer، يعني اللابتوب بيبقى صغروه خلوه مضغوط اكتر من الكمبيوتر. فانا استخدمت هنا more، ما ينفعش احط ساعتها er. صفات اطول شويه مثلا beautiful، oh my god، 3 مقاطع beautiful، نحط more. she's more beautiful than her sister، هي اجمل من اختها. تمام. complicated very long، ده 4 مقاطع، نحط more برضه more complicated، اكثر تعقيدا. يبقى اي حاجه اكتر من مقطع ما بنستخدمش er، بنحط more. يبقى انت كده تستخدم more ساعتها صح. ما عدا بقى حاجه، لو عندك صفات في الانجليش بتنتهي بواي، عشان كده في واحد قال لي ما انت قلت في اول فيديو مور ايزي غلط. الصفه لو اخرها واي بنحط عليها اي اي ار حتى لو هي اكتر من مقطع. يعني ايزي تبقى easier، تشيل الواي تحط اي اي ار. This exam is easier than the last exam، الامتحان ده اسهل من الامتحان اللي فات. تمام. او I'm happier than my neighbor، انا اسعد من جاري وهكذا. يبقى نلخص الموضوع بمنتهى البساطه، عندك صفه طويله مقطعين او اكتر حط مور. تمام. عندك صفه قصيره حط اي ار، وما تحطش مور واي ار عشان انا بشوف ده كتير برضه. مش وفره هي، ما تقولش مور تالر هو اطول او مور فاستر، لا هي فاستر بس. اوكي. الصفات القصيره اللي من مقطع واحد او سقفه واحده زي ما اتعلمنا النهارده نحط عليها اي ار، اكتر من كده مور. ولو الصفه اخرها واي نشيل واي ونحط عليها اي ار. خليني افكرك كمان ان في استثناء مهم جدا وهو better. better معناها افضل، وهي جايه من جود، هي ليها شكل كده. تمام. مفيش بقى حاجه برضه اسمها more better، فانا افضل منك I'm better than you، بلاش I'm more better. عاوز تقول افضل مني جدا قول لي I'm much better than you، لكن مفيش حاجه اسمها more better، لان better لوحدها مقارنه. تمام. مش عاوز ادخلك بقى في حاجات تانية، ده الموضوع باختصار. لو الفيديو عجبك والخطأ ده كنت بتعمله هتتجنبه بداية من النهارده بسبب الفيديو ده، اعمل شير ولايك وسلام.